صباح الخير people, welcome to my new book review. الكتاب بتاع اليوم هو كتاب قاعدين عليه قرينا عليه في السمستر الاولاني برشا عباد تكرهني على خاطر عملته توا فضل ما نعملو وقتها واللي هو Passage to India, but it's okay, يقعد ال generations in bad, right? okay, so الكتاب هو by E.M. Forster, إدوارد مورغان باش تكون يعني clarified أكثر. خرج في عام 24 يعني بعد الحرب العالمية الأولانية and ما بين الحرب العالمية الثانية except they didn't know اللي فما حرب عالمية ثانية. and فورستر نجم نقولوا عاش like ماهيش حياة ياسر very peculiar. مي بوه مات وراساتو تعيش مع يعيش مع أمه and his parental family اللي خلاه يحل عينيه على tensions, quarrels, conflicts, ideologies مختلفين وذاك عاونوا من بعد. فورستر was known زاد بالكتاب متاعو اللي خرج في عام 71 بعد ما هو مات في السبعين. أما كتبه هو في فترة الحرب العالمية الأولانية except وقتها ما ينجمش ينشروا because of his its controversial themes اللي هي homosexuality, so you can understand علاش ما نشروش وقتها. and نرجع توا للكونتكست متاعنا اللي هو Passage to India اللي هو زار إنديا twice ومرة منهم عمل ديديكاس لأدوارد سيد راس مسعود اللي هو تلقاه في الصفحة الأولانية متاع الكتاب اللي he was his friend في إنديا وباش عباد يقولوا maybe his companion زادا, but who are we, like we don't know, right? and this shows اللي هو عاشر وشاف الإنديانز up close ودجا نشوفوا برشا scenes من letters اللي بعثهم من أمه موجودين في الكتاب, يعني مستوحاة من الرسائل اللي هو شافهم. جوست باش نعطي انفورماسيون صغيرونة يعني tip of the day نجم نقولوا he was a conscientious objector. شو معناتها؟ يعني كان معارض الحرب en general, ما يحبش ينضم لها الميليتري فورس نتاعها, مي شارك في الانترناشونال ريد كروس. وفما فيلم يحكي على هذيا الاوبجكتورز من النوع هذايا اللي هو ياسر مزيان مثل في سبايدر مان اندرو غارفيلد by ميل جيبسون directed اللي هو Hacksaw Ridge, so go watch it, it's beautiful. Now let's go to the plot. So البلوت تحكي على دكتور عزيز اللي هو he's an Indian doctor نورمال يعيش, ما يحبش البريتش, ما يحبش يتعامل معهم, يحب يبقى قوي. مع ذلك تسيرو يخضع الأوامر وسورتو كي يجيه like طول order يمشي له يجري. ف you can see كيفاش his relationship. بعد نمشيو لمسز مور ومس كويستد. مسز مور ومس كويستد هذوما الأم متاع راني هيزلب, والكويستد هي الطفلة اللي تجيش تعرس براني هيزلب. شكون راني هيزلب؟ عندك الحق, هو عنده كادر في الحكومة البريطانية في الهند, so ماشيين غادي باش يزوروه ومشنها كويستد باش تتعرف عليه باش تعرس بيه. فوالا and هما جايين بالهوبس اللي هما يحبوا يشوف the real India, الريالتي باش تضربهم على خدودهم بالكفين. على خاطر حسب ما سمعوا كل شيء it was exotic وكل شيء, so they wanted to see it. سورتو انه اصحابهم بريطانيات وقت اللي قعدوا غادي وراوهم fake Indians اللي جست من التوب quality Indians وكل شيء, noblemen وكل شيء, وماهيش reality. فلا سو حبوا يشوفوا حاجة أخرى. مسز مور في لحظة هكيكا accidental تقابل دكتور عزيز, وفما هوني باب آخر, طريق آخر يتحل اللي هو friendship. والفرنشيب حاجة ياسر هامة, ما حطيتش في الثيمز, ما حاجة هامة you should focus on it, على خاطر الكتاب يحل بكيستيون اللي هو can British people and Indians be friends. it's a question اللي باش تطرح وباش نقعدوا نجاوبوا فيه اي لا اترافيغ القصة, وبعد الريبونس الفينال انتم باش تكتشفوها اترافيغ لي زافونتور اللي يصيروا في الكتاب. I will not tell you more than that. فوالا توا نمشيو my personal opinion اللي هو the book is good, طويل شوية, lengthy شوية, فساعات فما moments اللي تسرح فيهم سي فغي, but it's a good book nevertheless. وبرشا عباد يعتبروه انه كتاب ياسر بيه سورتو for a British writer باش يكتب هكا حاجات يعني خايبة على his own people. it was big يعني في الوقت هذاك, وسورتو باش يعطي البرسبكتيف متاع الإنديانز colonized. it was a big huge thing, يعني you're against us mate. مي بعد ما قريت برشا ديزارتيكل رأيي تبدل شوية, وليت نعتبر فورستر not really for the Indians, ما هو زاد for the British, but he's not totally in for the Indians. على خاطر هوني نجمو
نرميو الفلسفي متاع نيو assimilation هو شنو اللي انت ترسخ القواعد والتطبيق وكل شيء متاع colonizers. اما بالنيو assimilation تولي يعني اوكي انا نعاملك محترمين، انت نعاملك كيما اخويا كيما صاحبي، فمش differences متاع race ولا color ولا حتى شيء. however I still do not agree اللي انا لازمك توا نسيبك وانت ما عادش my colonized my colony. tu vois فهذيك شنو علاش برشا عباد كليو فورستر وقالوا له no you were not and surtout اللي ما وراش الفالور نتاع لا كولتور انديان الحقانيه جست عطاه stereotypes. وساعات يدافع عليهم، ما فما stereotypes خايبين ياسر موجودين في القصة. so I don't know it's up to you to decide. كي العادة نمشيو للفيلم متاعنا اللي هو خرج 84 the 80s. I love the 80s. فوالا adaptation ياسر مزيانة. دكتور عزيز was perfect على خاطر بالحق حسيت معاه like when he's trying وقت اللي he's sad he's happy وقت اللي تحس فما attempts باش يتقرب لل British people تحسهم. so it was a good movie. توا باش نمشيو للthemes and follow me. okay so back to themes. أول theme نحكيو عليه هو Orientalism. فما كتاب كامل يحكي على Orientalism by Dr. Edward Said. so check it out كنت تحبوا تزيدوا تعرفوا شو معناتها Orientalism أو الاستشراق. شو معناتها هي بترم بسامبل هو انك تشوف مثلا الأوروبيان يشوف في العربي والا في الحالة هذه الهندي حاجة exotic اما مع ذلك civilized backwards يعني حاجة باش تتفرج فيها يعني a freak show a circus وتستمتع بيه for your entertainment. وبيان سور مع هذايا يجي الجوستيفيكاسيون نتاع احنا هوني باش نجيب لكم الحضارة التطور العلم معرفش ديمقراطية وباش نطوروكم ونحضروكم ونعلموكم. so شوفوا هوني الجوستيفيكاسيون نتاع colonization. مش حاجة سهلة هي. هذا كله موضوع يهزنا من بعد السبوردينيشن. اوكي سو بعد ما صار الكولونايزيشن عنا انه كيفاش العبد يخضع للقوانين والقواعد متاع الكولونايزر. and والحاجة الخايبة انه ميمسي ما همش عجبتهم الانديانز وكل شيء ما يعرضوش ما يقولوش ما يعملوش فعل فذاك. و some people would even يقولك it's okay احنا بحق حاجتنا عبد باش يتحكم بينا وباش يحكمنا ويسيطر علينا. ودجا ران هيزب at one point يقول كيفاش يقول اما يقول they see us as gods. so you can تشوف الضخامة متاع الكولونايز بارابور للكولونايزر. هذا بعد يمشي هزنا للفيلسوفي ولا كونسبت اخر اللي هو سكيتسو كولتشر اللي يحكي عليها فرانس فانون ابراهيم فرانس فانون توا. واللي هي انه كيفاش العبد اللي واحنا كتوانسه كاطفال الاستعمار اطفال العولمه نعيشوا هذا كل يوم. ايوه انت كيفاش اوكي مولود انت مثلا في الهند عندك الهند طقوسها تقاليدها مي كمان عندك الكولونايزر هو بريطانيا اللي يفرض عليك في تقاليده هو وطقوسه هو. so انت you're like نتمسك والا نبعد شنو نعمل توحل في الميدل جراوند هذه اللي هي مش ميدل جراوند باهيه ميدل جراوند خايبه وتقعد في الزون بتاع oh my god who am I existential crisis again. فوالا وذي احنا نعيشوه لتوا من بعد وكل شيء so we get this kind of فوالا هذيا غروسو مودو الحاجات اللي عندها بالسيطرة وكل شيء. نمشيو توا حاجة بلو جينيرال اللي هي الهيبوكراسي والشر متاع البريتش بيبل اترافير لي فام ولي زوم في القصة خاطر نشوفوا انه كيفاش هما they're mean يعطيو prejudice stereotypes. والwomen هوني فورستر ركز على الwomen اللي هما gossipers bribers awful حاسيلو ما عطاهم ايماج ياسر اوبا ميمسي فما مس كويستد ومسز مور اللي يهزوا شوية الليفل مي كمان هذا ما نعرفش علاش اسكو خاطر because of his orientation ولا because عاش في بيئة فيها أمهاتك هما غيبو ولا it was just هكاكا for the story we don't know I don't know A.M. Forster personally. Voilà so basically that was the review for today. I hope you liked it. كان فما أي question تحبوا تسألوه ولا you wanna interact with me تقولوا لي no we do not agree it's okay you can comment. See you in another book review.